السلام الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس مات كو ال. فهاد الحصه هادي ان شاء الله تكون اخر حصه بالنسبه لي زيكواسيون ديفيرونسيال دو بروميي اوردر نون هوموجين، وغادي نكملوا على التمرين الثاني. كنا وقفنا بالنسبه ل يعني كنا درنا دي في الحصه السابقه. شنو عطاونا اكس ايغريك بريم موان ايغريك ايغالا اكس كاري كوسينوس دو اكس، وعطاونا الكونديسيون هو ايغريك ديال بي كيساوي ناقص بي. إذا نبداو السوليسيون هوموجين هو الأول. سوليسيون هوموجين يعني إيكغيك أش إيكغيك أش، يعني هنا كنعطي الفونكسيون زيرو باش نجبدو، يعني إكس إيكغيك بخيم ناقص إيكغيك كتساوي ليا زيرو. يعني من هنا هادي راه كنعرفو نحلوها، شنا فيها تمارين بزاف. يعني إكس إيكغيك بريم هي دي إيكغيك سور دي إكس اش كتساوي ناقص إيكغيك ديال الطرف الثاني هي إيكغيك. يعني من هنا هاد دي إيكغيك كتهبط المقام، يعني غتولي عندي دي إيكغيك سور إيكغيك اش كتساوي دي إكس غتطلع و إكس غتهبط كتساوي دي إكس سور إكس. هنا كخصو يزيد لينا واحد الكونديسيون، حيت غتكون عندي لا فالور ابسولي ديال إكس. هنا زيدو هاد الكونديسيون ديال أن إكس ستريكتومون بوزيتيف ولا إكس ستريكتومون نيجاتيف. المهم خصو يقول لك وحدة فيهم. بما أن هاد التمارين كتبتو بيدي، المهم نزيدو نتوما بالنسبة ل أو. إذا هنايا شنو غندخل لانتيغرال دي إيكغيك سور إيكغيك كيساوي لي لانتيغرال دي إكس سور إكس. وما تنساش تزيد الكونستون حيت أنا هاد الكونستون ابارتونون ا. لانتيغرال دي إيكغيك سور إيكغيك هو الإلين لا فالور ابسولي دي إيكغيك اش كتساوي لانتيغرال دي إكس سور إكس هو الإلين لا فالور ابسولي دي إكس، وهنا ما تنساش بلوس الكونستون. عندنا إكس ستريكتومون بوزيتيف، يعني لا فالور ابسولي ديال إكس راه هي نفسها إكس. إذا بالنسبة لي هنا إلا بغيت لا فالور ابسولي دي إيكغيك خصني ندخل الإكس بو. الإكس بو ديال الإلين لا فالور ابسولي دي إيكغيك هي لا فالور ابسولي دي إيكغيك اش كتساوي ليا الإكس بو ديال تكا في الإكس بو ديال الإلين دو إكس اللي هو إكس. يعني من هنا إلا بغيت إيكغيك دابا شحال إما بلوس ولا موان إكس بو كا فوا إكس. لاحظ معايا زائد ولا ناقص إكس بو ديال كونستون راه ما هو إلا واحد، الكونستون سميها سي. يعني هنا إيكغيك أش اللي هو السوليسيون هوموجين راه هو الكونستون سي فوا إكس. إذن هذا هو ليكسبرسيون ديال السوليسيون هوموجين هو سي فوا إكس. إلا بغينا دابا السوليسيون بارتيكولي فشنو يكون عندي السوليسيون بارتيكولي إيكغيك بي راه يكون عندي هو سي، على سي كتولي عبارة على الفونكسيون فوا إكس. إلا بغينا الاشتقاق هنا إيكغيك بخيم ديال بي، هنا الضرب ديال جوج ديال لي فونكسيون يعني هو سي بخيم دو إكس فوا إكس، وهنا زائد سي دو إكس حيت الاشتقاق ديال سي بخيم ياك، حيت الاشتقاق ديال إكس هو واحد، يعني واحد مضروب في سي دو إكس. نجيو نعوضو هنا، يعني إكس إيكغيك بخيم ناقص إيكغيك كتساوي إكس و كاري كوسينوس ديال إكس. هنا غتكون إيكغيك بي وهنا إيكغيك بي بخيم. يعني بالنسبة ليا هنا شغيولي عندي ضرب إكس إيكغيك بي بخيم، يعني ضرب هنا في إكس سي بخيم دو إكس إكس فوا إكس، يعني هي سي بخيم دو إكس إكس و كاري، وهنا سي دو إكس فوا إكس هو إكس سي دو إكس، وهنا ناقص إيكغيك بي. إيكغيك بي راه هو سي دو إكس فوا إكس، يعني ناقص إكس سي دو إكس. هادشي كامل اش كيساوي إكس كاري كوسينوس إكس إكس كاري كوسينوس دو إكس. يعني انطلاقا من هنا لاحظ معايا بلي إكس سي دو إكس ناقص إكس سي دو إكس شحال زيرو. اش كيبقى لي سي بريم دو إكس فوا إكس و كاري اش كتساوي هي إكس و كاري كوسينوس إكس. ولاحظ معايا هنا بلي إكس ستريكتومون بوزيتيف يعني عمرها كتساوي زيرو، يعني إكس كاري مع إكس كاري زيرو. يعني انطلاقا من هنا سي بريم دو إكس راه هي كوسينوس إكس. يعني إلا بغيت سي دو إكس راه هي لانتيغرال ديال الكوس، لانتيغرال ديال الكوس راه هو السينوس. إذن هادي هي سي دو إكس. يعني دابا هنا إلا بغيت إيكغيك بي اش غيكون السوليسيون بارتيكولي غيكون هو إكس سي دو إكس، يعني إكس سينوس دو إكس. هذا هو السوليسيون بارتيكولي. لانتيغرال ديال الكوس راه هو السينوس. يعني من هنا دابا إلا بغيت السوليسيون جينيرال ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال هادي
لا سوم ديال سوليسيون هوموجين بلس سوليسيون بارتيكولير. يعني بالنسبه لي هنا سوليسيون جينيرال y دو x راه هو YH بلس YP. YH هو C فوا X بلس YP اللي هو X سينوس X. هنا زادني كونديسيون حيت هذا هو السوليسيون جينيرال ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال هادي. هنا الا لاحظتي راه زادني واحد الكونديسيون قال لك بلي YP هي ناقص P. اذا نجي نحسب YP هنا Y ديال P اش كتساوي ليا هي C فوا P، يعني C P زائد P سينوس دو P. سينوس دو P هو زيرو، يعني هادي كاملة مشات لزيرو. إذا Y دو P شنو بقات؟ راه هو C فوا P. يعني انطلاقا من هنا Y دو P هي C فوا P و Y دو P هي ناقص P، يعني C فوا P كتساوي لينا ناقص P. P مع P مشات شنو بقات؟ C هي ناقص واحد. إذا هادي بالنسبة للكونستانت C. إذا Y دو X سوليسيون جينيرال ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال هادي، حيت أن X ستريكتومون بوزيتيف. شنو هو؟ C هو ناقص، يعني هي ناقص X وهنا زائد X سينوس دو X. يعني من هنا Y دو X اش غتساوي ليا؟ نعمل بإكس إلا بغيت، هنا تبقى ناقص واحد وهنا تبقى سينوس دو إكس. وهذا هو ليكسبرسيون ديال السوليسيون جينيرال ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال هادي. إذا هكا كنكونو شفنا ندوزو دابا ل F. نشوفو F شنو عطاونا. F عطاونا واحد الأ عامة، يعني هاديك عموما، يعني ديك أ كينتمي ل R. إذا نشوفو كيفاش غنديرو نحلوها بالنسبة ل F. إذا بالنسبة ل F شنو عطاونا؟ عطاونا Y بريم ناقص أ Y سور X كيساوي لينا X على بويسونس أ فوا X بو X، وعطاني Y ديال واحد كتساوي زيرو. وقال لك X كيخالف زيرو، وقال لك أ كينتمي ل R. X كيخالف زيرو حيت هنا X في المقام ميمكنش يكون كيساوي زيرو. إذا نبدا سوليسيون هوموجين. شنو هو؟ Y بريم ناقص أ Y سور X إيكال زيرو، فونكسيون كتعطيها زيرو. إذا هنايا غادي نحلها Y بريم هي دي Y سور دي X اش كتساوي لينا؟ ناقص أ Y سور X ديال الطرف الثاني هي أ Y سور X. يعني انطلاقا من هنا غادي نسيباري لي فاريابل، يعني دي Y غتقسم على Y، دي Y سور Y اش كيساوي لينا؟ هنا دي X غتطلع غادي تكون هي Y غتكون هي أ دي X سور X، أ دي دو X سور X. هنا صراحة خصكم تزيدو واحد الكونديسيون ديال أن X ستريكتومون بوزيتيف، حيت هنا تكون لا فالور ابسوليت X وغادير لي إشكالات بزاف. إذا هنا X غادي نديرها ستريكتومون بوزيتيف. نتا ممكن تخدم بها ستريكتومون نيجاتيف إلا بغيتي تجبد حل آخر، صافي غتلقى حل آخر. يعني هنا خصنا نزيدو أن X ستريكتومون بوزيتيف، X ستريكتومون بوزيتيف بالنسبة ل F. حيت هنا يتيحوا لك جوج ديال الحلول إلا خدمتي بها هكا. إذا دابا داكشي اللي فيه Y في طرف وداكشي اللي فيه X في طرف، يعني هنا ندخل لانتيغرال. لانتيغرال دي Y سور Y كيساوي ليا أ كونستون في لانتيغرال دي X سور X. يعني بالنسبة ليا هنا دي X سور X، يعني ومنساش نزيد واحد الكونستون ك. لانتيغرال دي Y سور Y هو الالين د لا فالور ابسوليت Y اش كيساوي لينا أ. لانتيغرال دي X سور X هو الالين د لا فالور ابسوليت X و X ستريكتومون بوزيتيف، يعني هو الالين ديال X. هنا زائد ك أ الين X شنو هو؟ هو الين X على بويسونس أ. إذا دابا ندخل للفونكسيون ريسيبروك ديال الالين، يعني هنا الإكس بود الالين د لا فالور ابسوليت Y كتساوي إكس بو ك إكس بود الالين ديال إكس على بويسونس أ. يعني من هنا إكس بود الالين د لا فالور ابسوليت Y هي لا فالور ابسوليت ديال Y اش كتساوي ليا إكس بو ك، وهنا إكس بود الين إكس على بويسونس أ راه هي إكس على بويسونس أ. لا فالور ابسوليت Y كتساوي داكشي، يعني Y واللي هي YH كيساوي ليا إما زائد ولا ناقص إكس بو ك فوا إكس على بويسونس أ.
زائد ولا ناقص اكس بو كونستون، راه ما هو الا كونستون، داك الكونستون كتنتمي ل ار، يعني السوليسيون هوموجين اش كيساوي ليا؟ راه هو سي فوا اكس على بويسونس ا. إذن هذا هو السوليسيون هوموجين. غنكتبو عندي هنا الفوق، هنا سي فوا اكس على بويسونس ا. سوليسيون بارتيكولي هذا نقلبو عليه. اذا بالنسبه ليا دابا نقلب على السوليسيون بارتيكولي، اذا بالنسبه للسوليسيون بارتيكولي y بي كنجبدو من السوليسيون هوموجين. y بي شحال تكون؟ راه هي سي دو اكس فوا اكس على بويسونس ا. نديرلو الاشتقاق، راه y بي بريم يكون هو سي بريم دو اكس فوا اكس على بويسونس ا زائد ا فوا سي دو اكس فوا اكس على بويسونس ا موان ا. الاشتقاق ديال اكس على بويسونس ا، شنو هو الاشتقاق ديال اكس على بويسونس ا؟ راه هو ا في اكس على بويسونس ا موان ا في اكس بريم اللي هي واحد، يعني هو هذا اللي هو ا فوا اكس على بويسونس ا موان ا. غادي نجيو دابا نعوضو هنا، يعني y بي بريم ناقص ا y سور اكس كيساوي لينا هنا y بي اكس على بويسونس ا فوا اكس بو ديال اكس، يعني من هنا عوض شنو y بي بريم هو اكس على بويسونس ا فوا سي بريم دو اكس هنا زائد ا فوا سي دو اكس اكس على بويسونس ا موان ا زائد ناقص ا ناقص هنا كان من الاحسن نهبطو لتحت ما تقدناش المساحه. المهم اذا y بي بريم هي اكس على بويسونس ا سي بريم دو اكس زائد ا سي دو اكس فوا اكس على بويسونس ا موان ا هنا ناقص ا. بالنسبه ل y بي شنو هي؟ هي سي دو اكس اكس على بويسونس ا مقسومه على اكس شنو هي؟ هي سي دو اكس اكس على بويسونس ا موان ا، حيت اكس على بويسونس ا على اكس هي اكس على بويسونس ا موان ا. هادشي كامل شحال كيساوي؟ كيساوي لينا اكس على بويسونس ا فوا اكس بو ديال اكس. لاحظ معايا هنا دائما سي دو اكس في هذه المرحله خصها تختزل، ا سي دو اكس اكس على بويسونس ا موان ا سي دو اكس اكس على بويسونس ا موان ا مشات. شنو بقات هنا؟ بقات اكس على بويسونس ا فوا سي بريم دو اكس ايكال اكس على بويسونس ا اكسبونونسيال ديال اكس. لاحظ معايا بلي عندي اكس على بويسونس ا اكس على بويسونس ا هنا ما يمكن لي نختزلهم حتى تكون ا تخالف الساكن. عندي ا ستريكتومون بوزيتيف يعني راه ما عمرها تساوي زيرو، يعني اكس على بويسونس ا مع اكس على بويسونس ا مشات. شنو بقات؟ سي بريم دو اكس ايكال اكس بو اكس. يعني بالنسبه لي هنا شنو هي سي دو اكس؟ هي لانتيغرال ديال الاكسبونونسيال، والانتيغرال ديال الاكسبونونسيال راه هو الاكسبونونسيال. اذا سي دو اكس هي الاكسبونونسيال دو اكس. اذا انا بغيت دابا السوليسيون بارتيكولير y بي شحال يكون؟ هو سي دو اكس اكس بو ا، يعني هي اكس بو ا فوا اكس بو اكس، ولا اكس على بويسونس ا فوا اكس بو اكس. سي دو اكس فوا اكس على بويسونس ا يعني اكسبونونسيال اكس في اكس على بويسونس ا. سوليسيون بارتيكولير هو اكس بو اكس فوا اكس على بويسونس ا. دابا الا بغينا السوليسيون جينيرال، شحال يكون السوليسيون جينيرال ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال هادي؟ ار بلس ايطوال. السوليسيون جينيرال y x شنو هو؟ راه هو السوليسيون هوموجين بلس سوليسيون بارتيكولير. السوليسيون هوموجين هو سي في اكس على بويسونس ا، السوليسيون بارتيكولير راه هو اكس على بويسونس ا فوا اكس بو اكس. لاحظ معايا هنا بلي عطاني واحد الكونديسيون y د واحد هي زيرو، اذا خصنا نحسبو y د واحد. y د واحد عوض اكس بواحد كتساوي لي سي فوا واحد على بويسونس ا زائد واحد على بويسونس ا في اكس بو ديال واحد اللي هي او. وقال لك هو بلي y د واحد شحال كتساوي؟ زيرو، يعني من هنا شنو هي سي؟ ادي اون الطرف الثاني هي ناقص او. اذا هذه بالنسبه للكونستون سي. اذا بالنسبه لي هنا y اكس شحال كتساوي؟ سي شحال هي ناقص او، يعني هي ناقص او فوا اكس على بويسونس ا، وهنا زائد اكس على بويسونس ا فوا اكس بو اكس. الى عملنا اكس على بويسونس ا شتولي y دو اكس هي اكس على بويسونس ا عامل. هنا من عملتي اكس على بويسونس ا بقات اكس بو اكس، وهنا من عملتي اكس على بويسونس ا بقات ناقص او.
حيت ان او هي 2.73 تقريبا. اذا هذا السوليسيون جينيرال ديال ليكواسيون ديفيرونسيال y بريم ناقص a y سور x كتساوي x لا بويسونس a فوا اكسبونونسيال x، بحيث ان y بواحد هي زيرو. نشوفوا دابا الحل ديال اخر معادله لاخر معادله تفاضليه بقات لينا في هاد التمرين رقم 2 باش نكونوا سالينا لي زيكواسيون ديفيرونسيال دو بروميير اوردر نون هوموجين، باش ندوزو ليكواسيون دو برنولي. هي عباره على واحد ليكواسيون دو بروميير اوردر نون يمكن هوموجين. المهم حنا نشوفو من بعد حيت هي شويه الكتابه ديالها ما كتبين ليش. المهم يمكن هوموجين، خص كاين واحد شونجمون دو فاريابل. اذا بقات لينا اخر وحده اللي هي ان ولا جي، شنو عطانا في الجي؟ عطانا اكس y بريم زائد جوج y اش كتساوي؟ هي اكس على واحد زائد اكس او كاري، وعطانا y بواحد كيساوي واحد. اذا نبداو السوليسيون هوموجين، يعني اكس y بريم زائد جوج y شحال كتساوي؟ زيرو. فونكسيون كتعطيها زيرو، يعني هنا نحلوها اكس y بريم يعني اكس دي y سور دي اكس ايكال اكوا جوج y ديال الطرف الثاني هي ناقص جوج y، يعني من هنا نقسم على y غتولي دي y سور y اش كتساوي؟ هنا ناقص جوج دي اكس غتطلع و اكس غتساوي. ندخلو لانتيغرال، ماشي هذا ندخل لانتيغرال، يعني لانتيغرال ديال دي y سور y كيساوي ناقص جوج لانتيغرال دي اكس سور اكس، وما تنساش تزيد واحد الكونستون ك. اذا بالنسبه لي هنا لاحظ معايا لانتيغرال دي y سور y هو الالين د لا فالور ابسوليت y اش كتساوي؟ ناقص جوج لانتيغرال دي اكس سور اكس هو الالين د لا فالور ابسوليت اكس. هنا ما عطاناش واش اكس بوزيتيف ولا نيجاتيف على واحد الاساس انت غتشوفو غير هنا اكس راه كيخالف زيرو حيت مضروب في y بريم. هنا ناقص جوج الالين د لا فالور ابسوليت اكس، هنا بلوس كونستون. اش كنعرف على ناقص جوج؟ ان الين ا هي الين د ا على بويسونس ان، خلي ناقص جوج هنا، يعني هي الالين د لا فالور ابسوليت اكس اس ناقص جوج. وشنو هي لا فالور ابسوليت اكس اس ناقص جوج؟ راه هي لا فالور ابسوليت اكس اس ناقص جوج اللي هي لا فالور ابسوليت واحد على اكس اس جوج، وواحد على اكس اس جوج راه دائما بوزيتيف بما ان اكس اكبر قطعا من صفر، يعني اكس اس ناقص جوج هي واحد على اكس كار، يعني هذه ممكن تعوضها بواحد على اكس او كاري. ما تنساش تزيد الكونستون. هنا باش نحيد الالين تبقى على فالور ابسوليت y ندخل الاكسبونونسيال. اذا بالنسبه لي هنا لاحظ معايا ندخل اكسبو د الالين د فالور ابسوليت y اللي هي لا فالور ابسوليت y اش كتساوي؟ الاكسبو د ك والاكسبو د الالين د واحد على اكس كاري راه هي واحد على اكس كاري. اذا دابا الا بغيت من هنا y اش غتكون؟ هي زائد ولا ناقص اكس بوكا سور اكس او كاري، زائد ولا ناقص اكس بوكا راه هي سي على اكس او كاري اللي هي شنو؟ اللي هي y. اذا هذا بالنسبه للإيكغيك هو سي على اكس او كاري، وهذا شنو هو؟ هذا هو السوليسيون هوموجين. اذا هو سي سور اكس او كاري. بغينا السوليسيون بارتيكولير دابا. إلا بغينا السوليسيون بارتيكولير شايفو كيساوي لي سوليسيون بارتيكولير يعني هو سوليسيون هوموجين y بي هاد كونستون كتولي عباره على فونكسيون يعني سي دو اكس سور اكس او كار. دير هذه الاشتقاق يعني y بي بريم شنو غتولي على اكس اس 4. الاشتقاق سي هو سي بريم دو اكس مضروب في اكس او كاري ناقص الاشتقاق اكس كاري هو جوج اكس، وهنا فوا سي دو اكس قسم على اكس اس 4 تتولي هي سي بريم دو اكس سور اكس او كاري، وهنا ناقص اكس يعني تولي جوج سي دو اكس على اكس اس 3. اذا هذا هو y بي بريم. غادي نعوضو هنا يعني سي بريم دو اكس على اكس او كاري ناقص جوج سي دو اكس
على إكس أس 3. إذا بالنسبة لي هنا إكس إيكغيك بخيم دو بي زائد جوج إيكغيك بي اش كتساوي؟ إكس على واحد زائد إكس أو كاري. العلاقة من هنا شنو؟ إكس ضربها في إيكغيك بي بخيم، يعني هنا هاد إيكغيك بي بخيم ضربها في إكس. إكس في سي بخيم دو إكس على إكس كاري هي سي بخيم دو إكس سور إكس، يعني واحد إكس مع الكاري مشات، وهنا إكس ناقص جوج سي دو إكس فور إكس على بويسونس 3 هي ناقص جوج سي دو إكس على إكس أو كاري، يعني مشات واحد الإكس مع إكس، وهنا جوج إيكغيك بي ها إيكغيك بي، يعني هنا زائد جوج إيكغيك بي هي سي دو إكس على إكس كاري جوج سي دو إكس على إكس أو كاري. هادشي اش كيساوي لينا؟ إكس على واحد زائد إكس كاري، إكس على واحد زائد إكس أو كاري. يعني هنا لاحظ معايا بلي ناقص جوج سي دو إكس على إكس كاري زائد جوج سي دو إكس على إكس كاري مشات. شنو بقى ليا؟ سي بريم دو إكس على إكس اش كيساوي؟ إكس على واحد زائد إكس كاري. يعني انطلاقا من هنا إلا بغيت سي بريم دو إكس، هاد إكس غتطلع تضرب في إكس تولي هنا إكس أو كاري على ياش؟ على واحد زائد إكس أو كاري. طيب دابا نحسب لانتيغرال ديال إكس أو كاري على واحد زائد إكس. اش غندير؟ زيد واحد وناقص واحد، إكس أو كاري زائد واحد على إكس أو كاري زائد واحد ناقص واحد على إكس أو كاري زائد واحد. ما دارتش والو، غير زدت واحد ونقصت واحد. شنو تولي لي هنا السي بريم دو إكس؟ إكس أو كاري زائد واحد على إكس أو كاري زائد واحد هو واحد ناقص، وهنا واحد على واحد زائد إكس أو كاري. إذا دابا بغيت سي دو إكس هو لانتيغرال، سي دو إكس هو لانتيغرال د هادي زائد لانتيغرال د هادي، ولا ناقص لانتيغرال د هادي. لانتيغرال د واحد هو إكس، والانتيغرال ديال هنا ناقص، والانتيغرال د واحد على واحد زائد إكس كاري معروف هو الأرك طونجون دو إكس. وهذا هو ليكسبرسيون ديال ديال سي دو إكس. فاش يعني ليكسبرسيون سي دو إكس دير ليه باش تلقى سوليسيون بارتيكولير قسمو على إكس كاري. إذا هنا غادي نمسح باش نقسمو على إكس كاري. هنا سوليسيون بارتيكولير هنا مقسوم على إكس كاري، و سي دو إكس على إكس كاري. يعني سوليسيون بارتيكولير شنو هو؟ قسم سي دو إكس على إكس كاري، إكس على إكس كاري هو واحد على إكس ناقص الأرك طونجون دو إكس على إكس كاري هو الأرك طونجون دو إكس سور إكس أو كاري. إذا هذا هو ليكسبرسيون ديال سوليسيون بارتيكولير. شنو هو؟ هو واحد على إكس ناقص الأرك طونجون دو إكس سور إكس أو كاري. إذا دابا لو بغينا السوليسيون جينيرال ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسييل هادي اش غيكون؟ السوليسيون جينيرال y دو x هو الجمع السوليسيون هوموجين يعني سي على x كاري زائد السوليسيون بارتيكولير اللي هو واحد على x ناقص ارك طونجون x سور x او كاري. هنا عطاني واحد الكونديسيون فاش كيفيدني باش كنجبد داك السي. إذا هنا نحسب y دو واحد، y دو واحد اش كيساوي؟ هو سي على واحد او كاري زائد واحد على واحد ناقص ارك طونجون ديال واحد على واحد او كاري. اش كنعرف طونجون د واحد هي بي على 4. اذا الارك طونجون د واحد شحال هي؟ هي بي على 4. طونجون د واحد هي بي على طونجون ديال بي على 4 هي واحد، يعني الارك طونجون د واحد هو بي على 4. اذا من هنا شنو؟ سي على واحد او كاري هي سي، واحد على واحد هي واحد، وهنا ناقص ارك طونجون د واحد، ارك طونجون د واحد على واحد او كاري. ارك طونجون د واحد شحال هو بي على 4، يعني ناقص بي على 4. وحنا شنو عندنا إيكغيك د واحد هي واحد، يعني هادشي كيساوي واحد. واحد مع واحد مشى، شنو بقى ليا؟ بقى ليا سي ناقص بي على 4 كيساوي زيرو، يعني سي شنو هو؟ راه هو بي على 4. إذا شنو هو ليكسبرسيون ديال سوليسيون جينيرال ديال ليكواسيون ديفيرونسييل ديالنا؟ إيكغيك إكس سي عوضة بي على 4، يعني هو بي على 4 إكس أو كاري زائد واحد على إكس ناقص ارك طونجون x سور x او كاري. وهذا هو ليكسبرسيون ديال سوليسيون جينيرال ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسييل مع الكونديسيون و x كتخالف زيرو.
اذا كنكونوا سالينا الحل ديال معادله التفاضل يعني لي زيكواسيون ديفيرونسيال دو بروميير اوردر نون هوموجين. نشوفكم في الحصه المقبله ان شاء الله مع ليكواسيون ديفيرونسيال دو برنولي.